ازيكم يا احلى بنات في الدنيا؟ يا رب تكونوا بالف خير وبصحه وبسلامه دايما يا رب. والنهارده فيديو جديد، وزي ما انتم شايفين العنوان كده حاجات جربتها وفرقت معايا. كمان النهارده الفيديو مش هكون معاكم لوحدي، هيكون معايا قنوات حلوه جدا هتعجبكم قوي. معايا الجميله جلمين من قناه ميك اب باي جلمين، بتقدم حاجات حلوه جدا جدا. كمان معايا قناه نونا's وورلد، ومعايا قناه دودز ريفيوز، وكمان معايا سالي من قناة سالي سامح، وآية من قناة آية منصور بيوتي كوين. بجد القنوات دي حلوة جدا جدا وهتعجبكم قوي قوي. كلهم قنوات محترمة، قنوات بتقدم بجد محتوى مفيد جدا. كلنا هنقول لكم حاجات جربناها فرقت معانا، فما تنسوش تتفرجوا على الفيديوهات بتاعتهم. هسيب لكم كل اللينكات في الديسكريبشن بوكس، وتعالوا بقى شوفوا ايه الحاجات اللي فرقت معايا. بس ما تنسوش لو دي اول ما تتفرجوا لي على فيديو، انا رباب ودي قناتي رباب بيوتي. لسه ما اشتركتيش انزلي تحت الفيديو كده هتلاقي كلمه اسمها سبسكرايب او اشتراك، دوسي عليه عشان تشتركي، وكمان شغلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. ويلا على طول على الفيديو. قبل ما ابدا في الحاجات، انا حبيت اقول لكم على الحاجات اللي فرقت معايا، تكون شويه حاجات بسيطه وحاجات ممكن تعمليها بايدك في البيت بطريقه سهله جدا. وحتى لو حاجات هتشتريها تكون حاجات كمان سعرها كويس وسعرها مناسب لكل البنات. هتكلم عنها من الحاجات اللي فرقت معايا هي ميه الرز. ميه الرز كنت عامله لكم من فتره فيديو ماسك ميه الرز مع النشا، وقلت لكم قد ايه الاسيويين واليابانيين بيستخدموه في معظم روتينهم الجمالي، ده كان للشعر للبشره للجسم، الحاجات كتيره جدا بيدخلوا الرز والميه الرز كمان في الماسكات بتاعتهم. فانا حبيت اجرب الميه بس لوحدها واشوف الدنيا عامله ازاي معايا، وبجد فرقت جدا. فرقت معايا في نضاره البشره، في تفتيح، في شد البشره، بتدي كده البشره شكل صحي. عملته ازاي او ازاي ممكن تعمليه بطريقه سهله جدا؟ هتجيبي نص كوبايه رز، اي نوع رز عندك بس يكون نظيف، يعني تكوني غسلاه، بس متغسلهوش كتير قوي عشان ما يفقدش الميه اللي احنا عايزينها، يعني اغسليه مره كده ولا حاجه ويكون نظيف. وبعد كده انقعيه في كوبايه ميه كبيره، وسيبيهم كده لمده نص ساعه او ساعه الا ربع. بعد كده هتاخدي الميه بتاعتهم وهتمليها في بخاخه عندك. وانا رايي ان مش لازم كل الكميه الكبيره دي، انا بس عاملاكم عشان تشوفوا شكل لون الميه بيبقى عامل ازاي. بس احنا عايزين كميه صغنطوطه، لان احنا هنستخدم الميه دي او مده صلاحيه الميه دي 3 ايام بالكتير جدا. لو تقدري تعمليها كل يوم تمام، لو مش قادره 3 ايام كويسين وهتسيبيهم في التلاجة. هتستخدميها مره الصبح ومره بالليل. وقبل ما تستخدميها على بشرتك كلها تعملي بس انت هترجيها كويس، عشان ساعات بتتراكم تحت كده، النشا بيتراكم تحت، فانت بس هتعملي كده هتلاقي الدنيا تمام جدا معاكي. وجربيها وعلى ضمانتي هتعجبك جدا. تاني حاجه من الحاجات اللي انا استخدمتها وفرقت معايا هي الفازلين. الفازلين قلت لكم انا جبته عشان اجرب بيه كذا وصفه واقول لكم رايي فيها. فالنهارده هقول لكم على وصفتين من الحاجات اللي جربتها وفرقوا معايا. اول وصفه هي مرطب الشفايف، ده انا عملته في البيت، عملته بطريقه سهله جدا جدا. جبت ربع معلقه بودره دم غزال مع معلقه كبيره من زيت اللوز الحلو، دوبت البودره كويس جدا، اهم حاجه تدوبي البودره كويس جدا في زيت اللوز الحلو. وبعد كده تضيفي عليه معلقه او معلقه ونص من الفازلين، وتسيبيهم لحد ما يمسكوا نفسهم شويه كده. بعد كده هتحطي تستخدمي المرطب ده بطريقه سهله جدا. قبل ما تنامي ممكن تعملي سكراب بس وتغسليه، وممكن تنامي بيه عادي جدا. مع الاستمرار لو في تشققات في الشفايف بتروح، وكمان لون الشفايف مع الاستمرار كل يوم تستخدميه هتلاقي شكله كده وردي وهتلاقيه حلو جدا. تاني حاجة كمان استخدمتها بالفازلين، اللي انا كنت بحط مثلا ربع معلقة فازلين معاها نقطتين ليمون، ودول كانوا حلوين جدا جدا للركبة والكوع، اذا كان ترطيب وكمان تفتيح. حاجة هتكلم عنها وده من الحاجات اللي بتسأل عنه كتير جدا جدا جدا، وهو ماسك بياض البيض. خصوصا على انستجرام لما حد بيسألني على اي حاجة بقوله بياض البيض مع العسل، طب بتعمليه ازاي؟ قلت لكم عنه قبل كده في فيديو، بس ما قلتلكمش الطريقة او ما شرحتلكمش الطريقة وانا بعمله. فالنهارده هوريكم الطريقة، وهي طريقة سهلة جدا. بتفصلي بياض البيض عن البيضه بطريقه سهله بتعمليها، مش عارفه يعني اوصفها لكم ازاي، زي ما انتم شايفين كده في الفيديو. وبعد كده بتضيفي عليهم معلقه او معلقه ونص من العسل، بتقلبيهم كويس جدا مع بعض. كده الماسك خلاص بقى جاهز. بتنضفي بشرتك من اي، يعني لو فيها اي اتربه فيها اي مكياج بشرتك بتكون نظيفه. لو عملتي قبله سكراب باي حاجه انت بتحبيها برضو يبقى احسن.
بعد كده بتحطي الماسك على بشرتك لمده 20 دقيقه، وما بتتكلميش خالص وانت حاطاه. ما بتتكلميش ليه وانت حاطاه؟ لان ماسك البيت ده بيساعد جدا على شد البشره، بيساعد على ان ما يطلعلكيش تجاعيد، بيساعد جدا على ان المسام تتقفل. فلما انت بتتكلمي وبتتحركي مع ماسك البيت بيبدا يعمل خطوط، والخطوط دي ممكن تفضل معاكي، يبقى انت كده جبتي يعني نتيجة عكسية تماما. فانت لازم وانت حاطاه متتكلميش خالص، تسترخي كده وتحطيه لمدة 20 دقيقة او 25 دقيقة، ما تتكلميش فيهم خالص، ما تضحكيش، ما تعمليش اي حاجة. وبجد بجد من اكتر الماسكات اللي انا عملتها وفرق معايا جدا جدا جدا. كمان من الحاجات اللي فرقت معايا الفترة دي في الضوافر نيل 15. انا جبته، كنت قايله لكم قبل كده انا هجربه، اول مره اجربه اصلا، وقلت لكم هقول لكم رايي عنه. اولا رايي فيه ان هو بيخلي الضوفر قوي، وده بيخليه يمنع اصلا ان هو يتكسر بسرعه. دي اول حاجه. تاني حاجه بحس ان شكل الضوفر بيكون صحي وانا بستخدمه. هو بصوا عباره كده عن قطره، تمام، من جوه كده لونها ابيض، يعني نقطه بتنزل لونها ابيض، بتعملي بيه مساج بطريقه سهله جدا. تحطي نقطه على ضفرك وبعدين تبداي تعملي مساج بيه كده بالليل قبل ما تنامي. لو حابه تعملي الصبح تمام، بس انا بعمله دايما بالليل قبل ما انام، بستخدمه مره واحده. النتيجه مش عارفه قلت ولا لا، النتيجه بتبان بعد اسبوع ونص او اسبوعين تقريبا من الاستخدام. ولو خلاص هجيبه تاني، لان انا فعلا حاسه ان هو فرق معايا جدا في ضوافري، اذا كان شكل صحي واذا كان كمان تكون قويه وما بتتكسرش بسرعه. خامس حاجه من الحاجات اللي انا استخدمتها وخصوصا لشعري هو زيت الزيتون. زيت الزيتون كنت بستخدمه قبل كده ورجعت له تاني، وبجد لما رجعت له تاني افتكرت قد ايه هو كان مفيد جدا جدا لشعري. انا بستخدمه ازاي او بعمل ايه؟ بسخن او مش بسخن، بدفي زيت الزيتون شويه كده في بخار ميه، وبعدين بستخدمه، بحطه على شعري قبل الشاور بتاعي. انا بستخدمه اسبوع واسبوع لا. بحطه على شعري قبل ما اخد الشاور بتاعي بمثلا ساعتين ولا حاجه، وبغطي شعري باي حاجه، اي حاجه عندكم ممكن تغطوا شعركم بيها. وبعد كده باخد الشاور بتاعي وبغسله كويس جدا جدا، لانه ساعات بيكون بيلزق شويه في الشعر، فخلوا بالكم بجد بيخلي الشعر شكله كده فيه لمعه حلوه، وكمان بيطري. طيب لو انت من الناس اللي اصلا شعرهم ملون او صبغه شعرك او شعرك فاتح، بلاش تستخدمي زيت الزيتون، لانه من الزيوت اللي ممكن تغمق الشعر شويه. زيت اللوز الحلو ممكن يبقى حلو معاكي جدا، فاستخدمي زيت اللوز الحلو كحمام زيت احسن من زيت الزيتون. كمان من الحاجات اللي جربتها الفتره دي وكنت اول مره اجربه هو زيت الليمون. زيت الليمون من الحاجات برضو اللي فرقت معايا في الضوافر، بتدي ضوافر لمعه مش طبيعيه، بتدي ضوافر لمعه حلوه جدا جدا. دي اول حاجه. تاني حاجه زي ما قلت لكم بستخدمها مع الفازلين للكوع والركبه، وريحتها فظيعه، يعني ريحتها حلوه جدا جدا. كمان بستخدمها بحطها مع الكريم المرطب بتاعي، برطب بيها ايدي، فبتدي ترطيب وبتدي تفتيح، لان الليمون بيفتح البشره حلو قوي. كمان ساعات بحطها مع الزيوت او مع الحاجات اللي بستخدمها لجسمي، فبتدي ريحه حلوه قوي. بس انا دايما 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 الليمون بالنسبه لي، عشان انا بشرتي حساسه، مش عارفه هو مع كل الناس كده ولا لا، فانا ما استخدمتوش لبشره وشي. عشان لو حد سالني انا ما جربتوش خالص لبشره الوش فعلا. فلو حد جربه كويس معاه يكتب لي في الكومنتس تحت عشان الناس تستفيد، لو بشرتك مش حساسه. لكن لو بشرتك حساسه زيي بلاش، ابعدي خالص عن الليمون، اذا كان ليمون عادي ولا اذا كان كمان زيت ليمون. بصوا الحاجه اللي هتكلم عنها دلوقتي، انا عارفه انا اتكلمت عنها كتير، ممكن تكونوا زهقتوا مني من كتر ما بقول لكم ان هو حلو وفرق معايا. هو كريم ترطيب نيفيا سوفت، بجد من الكريمات اللي انا جربتها وحبيتها قوي قوي، وبستخدمها بقى الفتره اللي فاتت دي كلها. وبجد ما اثرش مع بشرتي خالص، اذا كان في الصيف ولا في الشتاء، بيدي ترطيب مناسب جدا للبشره، ومش بحس خالص ان بشرتي فيها جفاف. فلو انتي حابه تجيبي كريم سعره كويس وكمان يعملك ترطيب كويس، هو نيفيا سوفت. اخر حاجه هتكلم عنها وهي من الحاجات القريبه لقلبي الفتره دي، وهي ميه النعناع. ميه النعناع لما جبتها كنت مقلقه منها، انا كنت عايزه اجيبها يعني حب استطلاع فضول مش عارفه، بس كنت حابه اجيبها. لما جبتها كنت مقلقه استخدمها، لان انا بشرتي حساسه، وحسيت ان النعناع مع البشره الحساسه مش هيبقى قوي يعني. المهم جبتها وجربتها، وبجد ما كانش فيه اي مشكله خالص بالنسبه للبشره الحساسه، يعني ما فيش اي حاجه حصلت لي منها. دي اول حاجه. تاني حاجه بتدي البشره كده انتعاش وريفريش حلو جدا جدا لما بحطها. كمان من الحاجات اللي بتساعد على ان المسام، لو عندك مسام او عندك مشاكل في المسام، بتنظف جدا البشره، وكمان بتقفل او بتقبض المسام او بتقلل شكل المسام. ودلوقتي انا بستخدمها كتونر بعد الغسول، هو ده التونر الاساسي بتاعي. انا بستخدم ميه الورد دايما، وكنت بستخدم ميه الرز، بس ميه الرز مش كتونر قوي.
لكن ميه النعناع وميه الورد هي اكتر تونر، بس ميه النعناع حاساها احلى كمان من ميه الورد. بستخدمها ازاي؟ بحطها برضو في بخاخ زي بتاع ميه الرز ده. دي اول طريقه ممكن ترشيها على بشرتك. انا الفتره دي بستخدمها كمان ان انا بحطها في مكعبات تلج وبحطها على بشرتي بعد ما بغسل بشرتي بالغسول، بمرر كده تلجيه على البشره. وممكن تستخدميها بقطن عادي جدا بعد ما تغسلي بشرتك، فممكن تستخدميها بثلاث طرق اللي انت حباها استخدميها، وبجد هتعجبك جدا جدا، من الحاجات اللي هتفرق قوي في بشرتك. بس كده اكون وصلت لاخر الفيديو، يا رب يكون الفيديو عجبكم، وبجد الحاجات دي جربوها هتستفيدوا منها جدا جدا انا متاكده. مش عارفه انا صوتي في اخر الفيديو بيروح ويجي ليه، فمش عارفه، ربنا يستر. المهم روحوا اتفرجوا على فيديوهات البنات كلها هتعجبكم جدا، هسيب لكم اللينكات في الديسكربشن بوكس زي ما قلت لكم. وما تنسوش لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك وتعملوا سبسكرايب للقناه، واشوفكم ان شاء الله في فيديو تاني، وبحبكم قد الدنيا. باي باي.